الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزدى. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهدى. الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزدى. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهدى. الرحمن أكرمنا وبالتفكير أمتعنا بعقل فيه ميزنا وتلكم نعمة مزدى. رسول الله آواه بذاك الغار أعلاه وظل بقرب مولاه، فسبحان الذي أهداه.